نعود إلى العربية. إنه لسعادة غامرة أن أقوم هنا وأدعو طالبا من الصف العربي ليلقي علينا خطبة عن استقلال باكستان. اسمه عبد الله شاهين من كهات، فليتفضل مشكورا. الحمد لله الذي أنعم علينا باستقلال باكستان، والصلاة والسلام على النبي المبعوث إلى الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، أيها السادة الكرام والعلماء العظام وإخوة الفهام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اليوم المجيد نستذكر معا بطولات أجدادنا الأبرار وتضحياتهم الجسام لنيل حريتنا واستقلالنا. لقد كانوا رجالا عظاما لم يخشوا العدو ولم يهابوا الصعاب، بل واجهوا الظلم والاستبداد بقلوب مليئة بالإيمان وعزائم العنان. كان لهم حلم بنيل الحرية وهدف بنشر العدالة وعدم لمحو الضلالة. التضحيات التي قدمها الآباء المؤسسون والأجيال السابقة في سبيل تحقيق هذا الهدف كانت عظيمة. قاد محمد علي جناح الحركة الباكستانية بحكمة وشجاعة، متحديا الصعاب والناضلات لتحقيق حلم دولة مستقلة للمسلمين في شبه القارة الهندية. أيها الناس، إن استقلال باكستان ليس بمجرد حدث تاريخي، بل هو رمز لعزة الأمة وكرامتها. إنه شعلة تضيء دربنا وتذكرنا دائما بواجبنا في حماية وطننا. إن هذا الاستقلال الذي نحتفل به اليوم هو ثمرة جهاد طويل وكفاح جليل، فقد قدم أجدادنا أرواحهم العالية ودماءهم الغالية وجعلوا أعظامهم بالية ليحققوا لنا هذه الحرية الحالية. أيها الإخوة، إن واجبنا تجاه وطننا ليس فقط الاحتفال بهذه الذكرى العظيمة، بل هو العمل بجد وإخلاص لنحافظ على مكتسباتنا ولنعمل على تقدم بلدتنا. يجب أن نتحد كأمة واحدة، نتعاون ونتعاضد. أيها الكرام، في هذا اليوم العظيم نرفع وكف الزراعة إلى الله أن يحفظ لنا باكستان ويجعلها دارا للأمن والأمان والسلام والإيمان. ولنعم ما قال الشاعر: ضحى الأجداد بأرواحهم فداء ليبقى الوطن عاليا يذكر. في 14 من أغسطس يومنا نفرح فرحة فينا تكبر. إشيا باكستان قرا شامخا مستقلا دائما بالعز يزهر. نسأل الله أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه، أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. جزاكم الله خيرا.